السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المتابع بتهم النصب والاحتيال الكوميدي المغربي عبد الفتاح جوادي وسط موجة غضب عارمة على مواقع التواصل الاجتماعي بسبب تصريحات عن الزلزال المدمر الذي ضرب المغرب مخلفا خسائر بشرية ومادية فادحة. جوادي المعروف بتصريحاته المثيرة للجدل وكثرة مشاكله القانونية تناول زلزال الحوزة بشكل استفزازي وغير إنساني، وذلك بنشره تدوينة على حسابه الشخصي على الانستغرام قال فيها: ما زال غادي يجي زلزال وشتا ما غادياش تصب حتى عارفين روسكم كيف دايرين، الله ياخذ فيكم الحق. ولم يكتفي جوادي بذلك وأضاف قائلا: يا رب شي زلزال أخور يدمر الدمار الشامل. وتعرض جوادي لهجوم شرس من طرف رواد مواقع التواصل الاجتماعي المغاربة، حيث صبت مجمل ردودهم الغاضبة في اتجاه المطالبة بمتابعته قضائية. ووصف كثيرون جوادي بالمفتقد للإنسانية، مستغربين تمنيه زلزالا آخر يضرب المغرب، مع العلم أن الذين يكتوون بنار الزلازل بشكل خاص هم الأبرياء والبسطاء الذين يعانون من آثارها بشكل كبير. وها هو زلزال الحوز خير دليل. هجوم المغاربة على جوادي لم يكن ليردعه، حيث عاد ليتحدى الجميع ويتهكم عليهم بستوري جاء فيها: بدعواتكم شدني لكريز ديال القلب نقدر نموت وما معايا حتى واحد أو لا، دعيوا لي بالموت أحسن جزاكم الله، في إشارة إلى أنه لا يأبه ولا يكثرت بدعواتهم ولا غضبهم عليه. لا تنسوا الاشتراك والمتابعة إن أعجبكم هذا الفيديو.